تفضل ابني. دكتور، مريض بيه دوخه. بيك دوخه؟ هاك سوي لي هذا التحليل مال ادرار. اقول لك هذا التحليل وداه الدكتور. دقيقتين وتعال. دكتور، هذا التحليل مالتي. عم، انت حامل؟ شنو هاي التحليل هالقد؟ حامل؟ لا عم، اقصد انت جايب صبر وراح تجيب لي ورقة صغيرة وتعال. هاك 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 دكتور، هذا التحليل. اوه، اي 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 اي، معقولة؟ خوفتني دكتور، خو ما بيه سرطان؟ لا، الحمد لله، ما بيك شيء، بس بيك سكر. انا بيه سكر؟ لا، كش ما بيه. شنو ما بيك عم؟ التحليل يقول بيك سكر. هاي شلون سالفه؟ انا ادري بيه ماكو سكر. هذا طبعا الدكتور يكذب، الا بين للعالم هذا الدكتور كش ما يفتر، مال ما بيه سكر. تعالوا لك. ها اخويا، شو تريد؟ هاك اخوي هذا القلاص، جيب لي ادرار حتى اشوف ايش رجل وزوجك. هاك ام جهالي، جيب لي ادرار. ماشي حبيبي، دلل. اليوم حتى دهن سيارته خليله. هسه بقى بس اخلي ادراري واخبطهن، ادري اشوف هذا يفتهم. دكتور، هاي جبت لك الادرار، اريد انك تتاكد بيه سكر لو لا. تمام، راح ودي لي على التحليلات وتعال. تفضل دكتور. اختك حامل ومرتك خاينه وسيارتك قايمة وانت بيك سكر. تفضل عيني. اقول منين جانا السكر؟